السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة السيمفوني 4 للمبتدئين. في الدرس السابق كنا نعمل سيدي زدنا كما شفنا، زدنا الطابل ديالنا في لاباز دو دوني، وكنا قلنا بأنه غادي نخدمو بالفيكتشرز باش نزيدو دي دوني اللي هما فيك لاباز دو دوني ديالنا، يعني غير باش نعمروها في انتظار ما نوصلو للفورمولير باش ناجوتيو دي بوست ولا دي زارتيكل في لاباز دو دوني ديالنا. فكما قلنا غادي نخدمو بالفيكتشرز، فإلا جيتي كما قلت لك كما ديما خلي حداك الدوكيومونطاسيون، فإلا جيتي للدوك ماستر باندلز دوكسترين فيكتشرز باندل، جيتي المهم لهاد اليورال هذا غادي تلقى هنايا الدوكترين فيكتشرز باندل، فقالك هنايا فيكتشرز are used to load fake set of data into database، يعني كيعاونوني باش نزيد دي دوني اللي هما الياطوار في لاباز دو دوني. المهم باش نخدمو بالفيكتشر خصك دير هاد الكوموند هادي، يعني خصك تانستالي. هي open a command enter your project and run the following command. المهم انا راني ديجا درتها، فادخل للبروجي، زير للسي دي كدا شي بلوك شين، شوف انت المهم شنو سميتيه، ودير لا كوموند اللي هي هادي، فهو راه عاد مازال انستالي. نديرها هنايا باش تانستالا عندك. اون فوا المهم غادي تانستالا، غادي نخدمو بها، واللي هي كيف كتشوف هنايا الرايتين فيكتشر كتكون بهاد الطريقة هادي، فكتكون فيها هاد الفونكسيون اللي هي لود، وكنخدم انا غير بالبوكل، فكنريكوبيري الانتيتي اللي غادي نزيد. مثلا حنا عندنا بوست، غنريكوبيري بوست، كنخدم بالبوكل وكنكريي لوبجي من لا كلاس اللي هي بوست، ومن بعد كنخدم كيما حنا راه عندنا تما السيت تايتل، فداك السيترز هادشي لاش كيصلحو، كندير سيت تايتل سيت برايس، ومن بعد كندير ماناجر بيرسيست برودكت بوست، وكان اجوتي في الاخر في كيسميتو في لاباز دو دوني. اون فوا كندير ماناجر فلاش، يعني كيتاجوتا، على ما تكمل غادي ناجوتيو يعني اول فيكتشر ديالنا، ومن بعد كندير هاد الكوموند هادي اللي هي كاين هنايا باش كنأجوتيها في لاباز دو دوني. فغادي نشوف كاينه بعدا واحد الكوموند واحده اخرى ديال الميك فيكتشرز، شفتها كاع ما كايناش هنايا. anyway حنا غادي نزيدوها واخا ما كايناش، شوف بعدا واش تزاد ولا ما تزادش. فمازال وقفنا في هاد الكلير كاتش، ربما غادي نوقف هنا حتى تدوز ونعاود نرجع، يعني بلا ما نضيع الوقت. انا حسبني غادي يدوز دغيا، فصافي هو داز. فدابا الفيكتشرز يعني الباكيج او هادي راه داز تانستالا في البروجي ديالنا. فشنو غادي نديرو دابا حنايا؟ قلنا غادي نزيدو اول فيكتشرز ديالنا، فهي بحال الداتابيس سيدرز. الا سبق لك خدمتي باللارافيل، فالسيدر كدير نفس الخدمة. فغادي نجي غندير بي اش بي بين سلاش كونسول كيف ديما، وغادي نقول ميك هكذا فيكتشرز هكذا، وغادي ندير اونطري. اون فوا غادي يدخل غادي يقول لي دخل السميه ديال الفيكتشر اللي باغي تكري، غادي نقول بوست فيكتشر هكذا، وغندير اونطري، فهو ساكسيس تزادت. غادي نجي لو دوسي ديالي اللي هو غادي نلقى التكرية واحد الدوسي هنا سميتو داتا فيكتشرز، فيه هاد الاب فيكتشرز، هادي اللي بار ديفو، هادي البوست اللي زدنا حنايا. فهنايا نشوف شنو هنا، انا ما عندي والو. غادي نجيو غادي نخدمو يعني بنفس الطريقة كيف شفنا في كيسميتو في الاخر كيف نفس الطريقة اللي شفنا هنا في الدوكيومونطاسيون كيف دايرين هنا البوكل. فغادي نخدمو بنفس الطريقة. اول حاجة كنريكوبيري بعدا الانتيتي باش غادي نخدم، كنقول يوز اب سلاش فين عندي داكشي في اونتيتي، وغادي نجيو ندير بوست
من بعد ما نريكيبيريت انا الكلاس بوست، فتاني حاجة غادي نديروها هي غادي ديكومونتي هادشي، وهنايا بلاصة هاد البروداكت هذا غادي نديرو بوست اللي غادي يجيني من بوست، يعني من لا كلاس بوست كنكريي منها لوبجي. كما قلت لك حنا راه ديجا عندنا السيترز، في داك السيترز في الاخر اللي زدنا السيت تايتل والسيت بادي والسيت تايم اللي ديجا راه حنا كنا خدمنا بهم، اللي ديجا زدناهم يعني في الانتيتي. فغادي نجي لهنايا غادي نخدم بنفس الطريقة، غنقول بوست سيت تايتل اللي هو تايتل هكذا. فهذا أول تايتل غادي نقول this is my first title، وغادي نكون كاطيني معاه واحد الراند، غير غادي يكون عنده واحد الرقم اللي هو عشوائي. فهاد الفونكسيون راند هي كتجينيري واحد الرقم عشوائي، فعطيتو انا ما بين 0 و 100. نفس الشيء غادي نديروه في البادي، نفس ويلي. فما عرفتش واش انا اللي كنزرب ولا الديفو عندي من الماتيريال. وقلنا السيت بادي، وهنايا هنايا هنايا بادي. فواخا هي غادي تبقى هاد ديسيز كدا كدا شي ماي فيرست، وغادي يكون حداها واحد الرقم اللي هو عشوائي كما قلنا من 0 ل1. وعندي بوست سيت تايم هكذا. وهاد التايم هادي غادي نعطيها غير الوقت، غادي نقول نيو. فكنظن بانه لا بقيت عاقل، نيو هكذا ديت، فنتمنى انني ما نغلطش فيها. تايم هكذا نيو ديت تايم، غير باش يعني هادي غير الفونكسيون، حيت تايم هي الوقت فوقاش تزاد البوست. فحنايا كنزيدو يعني كسميتو البوست، يعني كنريكيبيريو لا دات اكتويل. فنتمنى غير هاد نيو تكون هي هادي، الا بقيت عاقل. فانا راه كنسى بزاف، الا كان شي خطأ ولا عرف بانني راني نسيت. ف كما قلنا غادي نخدمو بالبوكل، غنقول فور اي ايكالا 0. اي ديما داك المشكل ديال الاخر اللي ما عنديش غادي نقلبو عليه. وهنايا اي بلاس بلاس، وغادي نفتح البوكل وغادي نزيد هاد، وعاد ندير هادشي لداخل باش غادي يتزادو لي يعني غير 10 ديال لي بوست. تو قلنا خصني نريكوبيري داك. فاخوكم مسكين مازال عنده هاد المشكل ديال ما عارفش فين كاين هادشي في الكلافي. واخا البسي هادي تا هو عندي. قلنا هنايا غادي يكون أصغر. ايوا صافي أصغر من 10. فهذا هو البوكل ديالنا اللي غنديرو باش غادي نزيدو 10 ديال لي بوست في لاباز دو دوني. فغنشوف فين وصلنا هنايا. فمازال 8 دقائق، يعني مازال عندنا الوقت فين نزيدو. انا مكنبغيش نطول بزاف صافي باش ما تقنطش، مازال عندنا الوقت غير باش نيكزيكوتيو الكوموند اللي غادي تمكننا من اننا يعني هادشي اللي زدنا، هاد لي دوني اللي زدنا يتزادو لنا في لاباز دو دوني. فالكوموند اللي غندير PHP كيف ديما بين سلاش كونسول، وهاد سلاش كونسول غنعطيها الدوكترين كيف ديما الدوكترين، وكنقول فيكتشرز دو بوين لود. فإلا جيتي للدوكيومونطاسيون غادي تلقى نفسشي هنايا، ها هي لودين فيكتشرز، ها هي كاينه هاد الكوموند هي هادي. الا ما كانتش كتبان لك مزيان تما هي هادي باش كتزيد يعني كما قلت لك راه كلشي كاين في الدوكيومونطاسيون. فانا ما جايب حتى شي حاجه من عندي، وغادي نجي كيعطيني بانني راني غادي نزيد دوني في لاباز دو دوني undefined variable product. فعندي شي product بقى من داك
بقى من داك البيع والشرية اللي فين كاين هنايا، يعني بقى من داكشي الأول اللي كان بلاصة بروداكت غادي نبدلو بوست، وغادي نعاود نجي لهنايا وغادي نعاود نيكزيكوتي نفس الكوموند، ندير يس، فهو بيرجين داتابيز كلشي تزاد في لاباز دو دوني. فإلا جيت دابا لهنايا لاباز دو دوني ديالي وشفت لي بوست اللي عندي، فهما لي بوست ديالي تزادو مع لا داتا هي فين كما كتشوف هنايا لا دات، وهنايا كاين البادي، وهنايا كاين التايتل، وهنايا الاي دي، وهذا داك الرقم اللي قلنا يعني غيكون عشوائي حداهم، فهو يعني 10 لي بوست اللي تزادو. فهذه هي الطريقة يعني باش زدنا لي دوني ديالنا في لاباز دو دوني بطريقة اللي هي كما قلنا باستخدام الفيكتشرز. فغادي نتوقف هنايا وغنشوفو في الجزء القادم فين غادي نشوفو كيفاش نريكيبيريو داكشي اللي زدنا.